ولدي البر حارق، ولدي ماري توج عندي تو 4 سنين، حرام عليكم، ولدي عرق ما عرف عليه حتى شيء، ومانيش نشكي ومانيش نبكي. ولادنا ولادنا اللي مشاو اللي كلاهم لبحر، على الاقل هاني مع الناس مع المواطن، ما عندي ما نعمل. امي بجاه ربي يا حكومه، بجاه ربي حاولوا اجروا لك الشباب، وقفوا على ساقيه، وقفوا على ساقيه. تجي من برا تغني وتقول تونس مزيانه وتونس ما نعرف شنو، يجي يكون عايش في الخارج يقول تونس مزيانه، هبان احنا عايشين فيها، علاش ما نعيشوش فيها بيان كيما هما يقولوا علينا؟ شبينا نحنا عايشين تحت السفر؟ شبينا ناكلوا ولينا من الزبله اختي الغاليه؟ راهو عندك الحق، راك ما تعرفوش الطبقه، ولينا طبقتين، ما عادش طبقه وسطى وطبقه، ولينا طبقتين، طبقه عايشه هذوكم الكعبات اللي هما يحكموا فينا، ولينا كزوي ولي تاكل من الزبله. عاد نقول لك اختي الغاليه يا حكومه، نطلب منكم قفه الزوالي وشبابنا، شبابنا شبابنا اعملوا له مواقع شغل. ويا حكومه رانا ننتجو، رانا دوله محقق الاكتفاء الذاتي متاعها، ما تبركوناش يرحم والديكم، ما تزيدوش ترجعونا لتالي، رانا رجعنا لتالي بالوسخ وبالخمج من المخ من البلاد. خلينا نقدموا، خلينا نقدموا، خلينا نقدموا، خلينا نقدموا، راي بلادي هكا هكا هكا، وممكن نعيش حتى في اي دوله اخرى، ديما نرجع لبلادي والسيلروا بلادي. حكومتنا هي اللي تقفلنا، هي دولة، دولة الحكومة هي الدولة، إذا ما وقفتلناش رجال، رجال كم يلفو كما نعرف، خلينا من عهد الزين وخلينا من عهد بورقيبة وخلينا واستقلال وحمد لله استقلينا ودولتنا تحفونا وتونسنا تحفونا وتمشي لبرا لاخر لاخر الدنيا وتروح لها وتركع لها وتبوس بلادك، بلادك ما هي الا بلاد. اما تقفل ما عندناش رجال، حكومتنا يلزمها الرجال، يلزمها انظاف، يلزمها ينظفوا مخاخهم، يلزمنا خلينا من البنات ونساء والخدم والكل، كل كل راهي تقف مع الدولة مع حكومتنا. حكومتنا هي خايخة أختي، هي دولة تموت كان على الكراسي، دولة هي الدولة شنية، ما وهي اللي هما اللي أسسوا الدولة اللي هما رجالنا، يموتوا كان اللي شد كرسي صاي نحب على الكذا وكذا، ويدخل اخته ويدخل خوه ويدخل، تولي العائله المالكه. نحن ما عادش نحبوا هذا الكل اختي. شوف المواطن، راعي قفه المواطن، راعيك الطفله الزواليه واكل ام الزواليه واكل بو الزوالي واكل العيله الزواليه، راعينا راعينا، اعطيني المواطن يعيش بيان وبرا خذ كرسيك يا ولدي، انا ما فكيته لكش، عيشني بيان، اعطيني قفتي تتملي واعطيني صغاري تعيش بيان، وخليني نعيش في دولة مزيانة، دولتي خاطر مزيانة، بلادي مزيانة، أما ما ترقدهاش، ما تهبطهاش تحت الصفر والدول الكل تنهبها، خاطر كي تطيح البقرة حاشا أختي تكثر سكاكنها، شكون السكاكن؟ ما هي الدول اللي دايرة بها، علاش احنا شكارة قمح وهما السرادك ياكلوا فينا؟ علاش ولينا نحن دولة منتجة؟ منتجة كل شيء، نحن محقين الاكتفاء الذاتي متاعنا أختي، علاش تجينا توا نستوردوا في القمح، نستوردوا في الحليب، نستوردوا للماكلة، ماكلتنا نستوردوا فيها أختي الغالية، علاش؟ علاش دولتنا تبركوا فيها؟ علاش تزيدوا تجيبوا لنا حكومة أخرى باينة فاشلة؟ قد ما يخدم، قد ما يوري، قد ما يصلح، قد ما يعمل، قد وريني قفة المواطن، أنا حاجتي بقفة المواطن، ما تغليليش قفتي يا أختي، ما برا أعمل اللي يظهر لك وخليلي قفة ولدي باش نلقى ما نوكله، خلي قفة الزوالي، يا حكومة خليو قفة الزوالي، رانا هجين، ولادنا حارقين، ولدي البرا حارق، ولدي ماري توج، عندي تو 4 سنين. حرام عليكم، ولدي عرق ما عرف عليه حتى شيء، ومانيش نشكي ومانيش نبكي. ولادنا ولادنا اللي مشاو اللي كلاهم لبحر، على الاقل هاني مع الناس مع المواطن، ما عندي ما نعمل. امي بجاه ربي يا حكومه، بجاه ربي حاولوا اجروا لك الشباب، وقفوا على ساقيه، حاولوا اعملوا لنا مواقع شغل، حاولوا اعملوا لنا لك الشباب، خلي اوموا هكا في الفاكونس
تلقى وين تترفه، تلقى وين تقرا، تلقى وين تعمل حاجات ترفيهيه، تلقى وين ما تمشيش تزطل، ما تمشيش لطف حاجات اخرى يعمل فيها. علاش خلينا دولة راقية، خلينا دولتين، احنا حضارة تونس، نحن الحضارة، رانا الحضارة. علاش تونس هبطت توا وليت الدول الاخرى تعفس عليها وتتعدى؟ اللي باركونتر نسينا اول امراه ساقت الطياره في تونس، اول امراه برشا ما نستحضرهمش اختي توا. احنا تونس دوله حضار. يا سيدي يا حكومه، انا نحب القانون والحكومه والدوله والكل يراعيوها البلاد ويوقفوها على ساقيها ونرجعوا محلينا ومزيننا، وتونس مزيانه راهي بالحق، تونس نبكي عليها راني بالحق. تجي من برا تغني وتقول تونس مزيانة وتونس من عرشني، يجي يكون عايش في الخارج يقول تونس مزيانة، هيبان احنا عايشين فيها. علاش ما نعيشوش فيها بيان كيما هما يقولوا علينا؟ شبينا نحن عايشين تحت السفر؟ شبينا ناكلوا ولينا من الزبلة أختي الغالية؟ راهو عندك الحق، راك ما تعرفوش الطبقة، ولينا طبقتين، ما عادش طبقة وسطى وطبقة، ولينا طبقتين، طبقة عايشة هذوكم الكعبات اللي هما يحكموا فينا، ولينا كزوي ولي تاكل من الزبلة. عاد نقول لك أختي الغالية، يا حكومة نطلب منكم قفة الزوالي، وشبابنا شبابنا شبابنا أعملوا له مواقع شغل، أعطينا حاجات للشباب، أعطينا باش نطلعوهم، باش ما عادش نخليوهم يحرقوا، باش ما عادش نخليو لهم مخاخهم تخدم في حاجات أخرى، ما نخليوهمش، خليونا نظاف، خليو دولتنا وشبابنا وعبادنا وشعبنا الكل نظيف، خاطر احنا التونسي للتونسي رحمة، والله رحمة، صدقني رحمة. أمي احنا تلقانا كان في دول أخرى، أما بالحق وقت اللي نتقابلوا في دول أخرى، كي نتقابلوا في دول بالحق تحسنا لي احنا رحمة، حتى في بلادنا مام كنا جيناش عايشين من تحت بعضنا، رانا مشينا والله مشينا، هي ماكلتنا كما قفالة بحورات وماكلة. أمي الحمد لله التوانسه تحب بعضها، تلم بعضها، تحاول تكوفري بعضها، هذاك امل القانون. الحكومه ما عملت لنا شيء، نحن عايشين من تحت بعضنا، والله العظيم عايشين من تحت بعضنا، هذا يلقاني زواليه يعطيني، هذا يلقاني ما عنديش يعطيني، وهذيك هالمجر. امي ما عمل لنا شيء الحاكم، حتى شيء، زبله برتو وصخ برتو، بلادنا بركت برتو، بلادنا كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء، تدخل لاي بلاصه تلقاها ما كيش كيما كانت قبل. هي أوكي كانت دولة كيما نقولوا حاكمها وباللي طغى وباللي هز وباللي عمل، لكن عايش المواطن بيان. قفتي نعبيها ب10,000، قول توا أوكي توا نولي نعبيها ب30، خاطر الدنيا مهما تمشي ديما أوكي راهي تغلى، ما نكذبوش على رواحنا ونقولوا 10,000 توا في وقتنا هذا تجيب قفة، ليه؟ لكن كان المواطن عنده اعتبار، عنده قيمة، بالحق المواطن عايش بيان. ابعد يقول لك على الزوالي وبرا عوم بحرك. هي توا علاش اختي؟ توا عفزين علينا بالساقين، توا المواطن اللي هو هاز الدولة، احنا ركيز الدولة، المواطن ركيزة الدولة، نخرجوا من الدولة نحنا، توا حاشاك تولي سفرت وتاكلنا، ترجع تاكلنا فرنسا وترجع تاكلنا امريكا وماكلتنا هي ديجا امريكا. تي ننتجو، رانا ننتجو يا حكومة، رانا ننتجو، رانا دولة محقق الاكتفاء الذاتي متاعها. ما تبركوناش يرحم والديكم، ما تزيدوش ترجعونا لتالي، رانا رجعنا لتالي بالوسخ وبالخمج، من المخ من البلاد من... خلينا نقدمو، خلينا نقدمو، خلينا نقدمو، خلينا نقدمو، راي بلادي هكا هكا هكا، وممكن نعيش حتى في أي دولة أخرى، ديما نرجع لبلادي وسيلروا بلادي.